حبيبي، بعد ما اتحمل. يلا حبيبتي، تحمل تحمل، هاي وصلنا للدكتور. اخ حبيبي، بعد ما اتحمل كلش. حبيبتي، هاي وصلنا. دكتور، دكتور. ها حبيبي، تفضل. دكتور، رحمة لوالديك، مرتي حامل واظنها تريد تجيب، الحقني. اي حبيبي، تفضل تفضل، جيب هنا. اي، رحمة لوالديك دكتور. استاذ، تفضل اطلع برا، احنا خلينا نشوف شغلنا. اخ حبيبي، أخ. استاذي، كان ما يصير هيك، مرتي ما اقدر اعوفنها. حبيبي اطلع، احنا راح نجيب، انت ما عليك. حبيبتي يلا، انا راح اطلع، انتظرك برا بالباب. لا حبيبي، انا اخاف. لا حبيبتي، لا تخافين، الدكاترة يمك وان شاء الله يعتنون بيك. هسه ما اعرف جابت لو بعدي. اذا صار بيها شيء انا اعرف شو اسوي بيك يا دكتور. جابت، صار الطفل. خالة، الف مبروك، مرتك جابت توم. مرتي جابت توم؟ كان ثاني يا ابو. اليوم انا اعرف شو اسوي بيها. حبيبي، شنو يا هو ابوه الثاني؟ هي مرتك جابت توم. انا ما اعرف، مرتي المفروض تجيب واحد، منين جابت الثاني؟ اليوم انا اعرف شو اسوي. تهيبه، هسه شو فهم والله.